هلا everyone، شو اخباركم؟ معكم يارا ايوب، واذا انتم عندكم اي اقتراحات ثانيه حق مقدمات ثانيه بليز قولوا لي. المهم انا اليوم تعلمت شيء جديد وقلت اني لازم اعلمكم هالشيء واخبركم عنه. انا اليوم براويكم شلون تقدرون تطبقون 3 طبقات على حواجبكم، وبسميهم ال3 قواعد للحواجب. خلوه على جنب شوي وخلينا نركز بشيء ثاني. احنا اللي نحط مكياج اول شيء عاده ننظف بشرتنا، نخلي بشرتنا تكون نظيفه عشان نجهزها حق الخطوه الثانيه اللي هي عاده البرايمر، انك تحطين برايمر عشان اللي تحطين فوقه يظل. عقب ما تحطين برايمر تحطين فاونديشن، كونسيلر، برونزر، اللي هو المهم في طبقات في الموضوع. وهاي الطبقات نقدر احنا نعتبرها كقواعد، في خطوات اللي احنا نتابعها بدون ما احنا ندري بعد. فليش ما ناخذ هالقواعد ونطبقها على حواجبنا؟ فاذا احنا راح ناخذ هالقواعد ونطبقها على حواجبنا، احسن شيء نقدر نسويه ان اول شيء وي برايم، نحط برايمر عشان نجهزهم حق الخطوات اللي عقبها. نفس ما احنا نحط برايمر على وجوهنا، اليوم راح نحط برايمر في حواجبنا، وبنستخدم البرافو كونديشنينج برايمر. البرافو كونديشنينج برايمر جل يتمشط في الحواجب ويخلي اي منتج يثبت فوق الحواجب. مشطوا البرافو كونديشنينج برايمر في حواجبكم في نفس الطريقه اللي انتم تمشطون حواجبكم اساسا. هذا البرايمر فيه الكيراتين والسوي بروتين اللي هم يغذون الشعر ويقوونه ويحمونه، فتقدرون بعد تحطون البرافو كونديشنينج برايمر في الليل قبل لا تنامون. خلصنا من اول قاعده اللي هي البرايمنج، الحين نسوي ثاني قاعده اللي هي الشيدنج. الشيدنج هي التعبئه، والحين احنا بنعبي حواجبنا ببودره بلون اخف من لون شعري. الباودر اللي انا بستخدمها اليوم هو الفول بروف براو باودر. شوفوا شلون هو اوريدي بشكل حاجب، فتستخدمون اللون الفاتح في بدايه الحاجب الى الارج، وبعدين اللون الغامق من الارج لين الاند. السفنجه اللي موجوده في الفول بروف براو باودر هي بتساعدنا في الدمج وان احنا ما نحصل اي خطوط، بس تبغين تعبينهم بشكل خفيف وناعم. لا تنسون تمشطون حواجبكم لين تخلصون. ثالث قاعدة هي التحديد والرسم، وأنا راح أستخدم البوسيسي ماي براو بنسل عشان أرسم كل شعرة بروحها وأحدد حواجبي. فبدي أرسم شعرات صغيرة من البداية لين النهاية بنفس شكل حاجبي الطبيعي، وأحدد الشكل اللي أنا أبيه. شفتوا شلون حتى ويا 3 منتجات تقدرون تشوفون كل طبقة بروحها؟ إن شاء الله عجبكم الفيديو وشفتوا أنكم أنتم تقدرون تحطون طبقات فوق حواجبكم، مو بس فوق وجهكم، عطوا حواجبكم نفس الحب. لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب على الفيديو وفولو مي on Instagram بليز، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. اذا عندكم اي اقتراحات حق فيديوهات ثانيه كتبوهم في التعليقات، ولا تنسون ال3 قواعد للحواجب حق المره الجايه لين تسوون حواجبكم.